السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا متابعينا الغاليين؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. ايش يا دودو؟ احكي كلمة يلا. شو مش انت قلت لي؟ like واشتراك. مش انت قلت لي يلا يا ماما قومي اعملي لنا اكل؟ شو بدك تفطري؟ بدنا نفطر ملاقيش، بدنا نعجن ونخبز ونعمل ملاقيش. ان شاء الله. تعالوا شوفوا الفيديو للنهاية، لا تنسوا من ال like وال share وال subscribe. بسم الله الرحمن الرحيم. نعمل الكيلو كله. هنا حطيت كل كيلو الطحين، وحطيت رشة ملح وبرضو سكر، يعني كبشة ملح وكبشة سكر، وحط معلقتين خميرة. أنا حطيت على الكيلو عشان أنا كنت مستعجلة بسرعة، البنات بدهم ياكلوا. وهنا درت المي وعجنت طبعا، وريحت العجينة بعد هيك، بعد ما عجنتها ولبكتها وزبطتها ريحت العجينة تقريبا أبو ربع ساعة عشان تكون تمام. كل ما لبكت العجينة أحسن، كل ما صارت مزبوطة أكتر. وأنا يعني الحمد لله في الحرب تعلمت يا جماعة الخير العجينة. وهاي ماما بدأت تقطع العجين. هاي ماما بدأت تترك هنا العجينة. ويا عيني تبعت دانا بتشهي القلب. يلا ندوب بسم الله. يا أسكار نجربوها ونعملوها. واليوم اجتنا تكية بزل، رح نحاول نعدل على الطعم، نعملها تقلية يا لانا وتصير زاكية. تصير زاكية ولا لا؟ هي طعمها مش كتير زاكية والله زاكية، منيحة منيحة الحمد لله. نعم نظبط لها تقلية، نعملها تقلية وبنظبطها ان شاء الله. بنعمل جنبها رز ابيض. عن جد الحمد لله على النعمة. يا دو يا شام. هنا بديت اعمل في الرز، هنا حمرته نص تحميرة، حمرته شكله كتير، حرقناه من تحت شكلنا. هحط بقية الرزات، درت بقية الرز وحطيت قرص ماجي، حط المية وملح والحمد لله على النعمة. وحظبط طبعا طبيخ البازيلا عشان ناكل طبيخ البازيلا مع الرز. جبنا أكم من غرض عشان نعمل السلطة. شايفين يا جماعة الخير كيف؟ بوريكم قديش، افتح لكم الاكياس اوريكم الاغراض. شكل الاسعار مولعه اليوم، يعني حبتين بندوره، والله حبتين بندوره ابو دانا شرينا، وشويه ليمون وكم من حبه خيار عشان بدي اعمل صحن سلطه. يعني حتى ما جاب لي بقدونس ولا روقه ولا هذه الاشياء، يعني كتبت له مش عارفه ليش مش جايبهم، الله يهديه. هنا جهزت صحن السلطة، حملتها من خيار وبندورة، خيارة وبندورة وحبة بصل، نص حبة بصل ونص ليمونة، هذا المتوفر عندنا والحمد لله. أنا بحب أحط عليها بقدونس، روكا، فجل، أي شيء، هذا الخضار كتير كويس. يا رب يديم علينا النعم يا رب. هيك البنات بدهم يتغدوا، صحة وعافية يا شام. هاي السلطة والبازيلا والرز، الحمد لله على النعمة. حتى ما زبطتهاش البازيلا يا جماعة الخير. نحط شوية سلطة. صحة وعافية يا لولو. تاخذ الرز؟ صحة. ماشي السلطة اللي مسكنا الأكل كلها. هنا غسلت الخباز عشان بدي اغليها لشام تشرب خبازة، بيحكوا منيحة للكحة كتير. وهاي البنات وهم بتعشوا، صحة وعافية دودو. طبعا الدنيا الليل وعتمة يا جماعة الخير، شايفين الدنيا معتمة. لأنها كانت تصلي المغرب، اجت تاكل بقية البطاطا والبيض تبعت الفطور. بقية الجبنة، البواقي الأكل مهم بياكلوه، صح يا دودو؟ طلع علي يا دودو. دودو مبسوطة؟ دودو حاطة طاقية. بعملي لي بوسة يا دودو. بحرق؟ صحة وعافية. تعالي يا شام كولي معي. صحة وعافية يا لولو. كلي يا شام. هاي بس اجيب لكم هذا الصحن كنت مغطية فيه، كنت مغطية فيه البطاطا. أزكى عشاء بالعالم. صحة وعافية. بس لو اقعدوا يا ماما اقعدوا، هي دانا قاعدة على الكراسي عشان خاطري اكلتي. وهيك يا جماعة الخير هالوقت حشربهم اللي عملته. عملت لشام هذا خبيزة، غليت لها اياه وان شاء الله تشربها وتروق ان شاء الله. صحة وعافية يا شام حبيبتي. وهي دودو بتكتب الواجب بنص الليل. بتكتبي حرف ايش هذا؟ هذه الحركات الطويلة، بو، صح؟ زبطي خطك يا دودو. تعوجت. تعوجت. وهي شام قاعدة، طبعا الدنيا عتمة. عتمة واحنا قاعدين. طب يلا اكتبي. بضحك. عشان احنا فيش عنا إضاءة الحمد لله. بو، ايوه الشطورة. حطي نقطة. ايوه طيب هذه ما فيش لها نقطة، حطي نقطة. ايوه شطورة. هذه كمان طيلها. يلا اكتبي اخر واحدة اشوف. في بالك كمان واحدة. ممتاز ما شاء الله ما شاء الله، برافو عليكي. طب وين النقطة؟ حط النقطة يا هذه وهي. هذه اخر واحدة غلط. عاملاها. وهيك خلصنا فيديو اليوم، حطوا لنا like واشتراك وطبطة like. ويلا.